دعاګانې په خطبه کې راغلي نبی علیه السلام کړي میت کې تابوت منم نه دی او مطلوب هم نه دی یو ځای کې خټل یا د مړي اندامونه شهید شوي او نقصان کوي نو تابوت خیر منم نه دی مطلوب هم نه دی سنت مؤکده او نفل کې څه فرق شته ماشاءالله دغه رسول وای پاس کرا دغه رسول یا ها دغه رسول یا خدایا دوره حدیث دو طالبان حکومت چت کړی دي څوک دي ها اور بتائیے تقرضهم څنګه لکه تقرضهم په څنګه دي ذات الیمین وتاشما نور چې په اوري نو کله سول تسوري نور په ووري نو رسول شي دي طرف او کله کس ها تتركهم الشمس تقرضهم دابا خبره مکوا وکانه له ثمر صاحب د بستان لپاره ثمر نه مراد نوم میوه د بوجو اخلي او دې ذهب او فضه مال او دولت دا میوه وقال غير مجاهد جماعه الثمر ماذا تقول لك باخر النهلك الله يكون مؤمنين پیغمبر ته مبارک ته الله وی باطل دا لکه چې ایمان نه ورو دا په دې وجه بس خپل دعوت چلاوا اسفد ندمن الكفتها سوره بغار کې رقیم کتاب منقوب مکتوب دا رقم ماخوذ دی ذکر شوی رب تعالی قلوبهم من الهمناهم قلم ولا صبر پنه لګولې وا صبر لولا ربطنا على قلبها تمون ولا زلنا اختلاف کړي شتتن افراط توي وسيد فنا د غار توي جمع وسائد وسد درشل ويقال الوسيد الباب الدروازه تموي مقصد مطبقه بند دروازه اصد الباب دروازه بند کړه اصد بند وأوسده فأصنعهم أحيانهم أزكى أيكم أزكى طعاما يوم الغري وليه يخفض طعامه أكثر غير لولي فليلقوا بريسو يا أزكى من أحل يا أكثر فيدرات قراتو من غير فيدراكي قال من عباس لا أصحاب تقوى يوم الغري ليك أكلها أكل أو أكلها دي بل كتلا دي أكلها ها نه دا دلته نه ده او کولوها کم دی دا معنا کوي د هغه دغه معنا کوي مخکې څه تیر شو دا میوه څه تیر شو وکاله له ثمر او کولوها دې کښتا نه دې صورت کې اب کنه دیکھیں وہ اکل نشتا آتت اکلها بس صحیح دا اکلها نا مراد ثمرها مانا روکو ناکت کے پکڑا نستا کی لکھے رہے شابا یو تختوى سکی کتب عاملهم عامل مراد گورنر یا بادشاہ رئیس اصحاب النخ نمونه لکھے او خزانه کې محفوظ اخوا لکه اوسم چې بعض کسان مطلوبی بادشاہ ته نو پیرس کې نمونه کدا چارا ور انعام ورکو شابه ألت معناته وما ألتنا من عملهم من شيء ده ذكر سائلوا من تنجو معنا دي شيء ده معنا اشياء سرفي انا لا بل زي كده ولن يجدوه من دونه موئلا نو ألت او سائلوا نجات ده نجات تنجو موئل محرس توي ده امر لا يستطيعون طبعا لا يعقلون شبه تشبيه ولا غسلوا تشبيه دو تفاعلوا فاطمه بعد ها
فقال أنا أصلي على رجل أنا حديث دې شاوي دې زموږ انصاف الله بلاسي چې کله راغلي نبی عليه السلام مبارک وقتل تقور قوي كان الإنسان أكثر شيء جدلا ها رجما بالغيب سوف يشبك على وسوف يوكل على أريو قد يشترك بغيبه حقيقة جاتنا لماله فرصا أين دمان سرادق دخل أو ذا حجري التي تطيف بالبساتين أغسادر توجه إلى القسطات دقيمين غير جاكيرا قناتون وتنوال يحاول هذا محاول بحث كول لكنه ولا ربي لكن أنا هو الميليشان الليما أو ذرب ربيما أنا لكن أنا زبيما هو الله ذا الله أو رب زمانه نعم لكن ناس يجوشون أو قيدان في شبه جملة مستأنفة لا شبه غير زمان هذا حديث تفصيلي جزء والكثير شبه شبه حتى إذا يستخدم الله سمع عوض الرسول فانتهى الذي بالله تعالى وأحسن الله عن كل وفي سبيل المال فصار عليه الجزاء كما الشيطان ويبدأ بجنود من تنقاض في يومهما وليلتهما حتى إذا كان ينقلب على مثل فقام أن أباء على مسلمين من سفرنا هذا أكبر قال لم يجد موسى الناس حتى جاوز المكان الذي أمر الله به فقال له فقام عليك إذا أوينا الشمس فإني نسيب الهدى ومع تأمين الشيطان عناصر وتحت سبيله بمعنى عجبا قال فكان حول شهر فكان بكل شهر وموسى ومنام عجبا وقال موسى ذلك وكنا نحن نقدر على آثارنا خصوصا قال وجعل قصان آثاره حتى الثنايا من الزمن فإذا رجل مستجد توبة وسلم عليه موسى فقال قتل وأنا يا من السماء وقال على موسى ما يوسف بإسرائيل قال نعم أتيت من يعلم مما علمت رشدا أئنك لن تستطيع أن تصبر يا موسى إني على علم من عند لا يعلم أني لا تعلم أنت وأنت على علم من عند لا يعلم الله لا أعلم وقال مثل تجدني إن شاء الله صابر ونعصي الأمر فقال وقال فإن تواصل مثل أن يعطيني حتى أوصل لك منه بما فانطلقا يمشيان على ساحل البحر فقال سكينة فكلموهم أن يحملوهم فأعطوا جل وعملوا بالله أوي فلما انتهى السفينة لم يبدأ إلا مگر دیو کو دیو تقدم تشاء ترخصت ويوم فقال له موسى قوم حولنا بالله قوم شبه شبه لا تفين فقعدت ثم فعلنا بتقدير شيء قال أقول إنك لن تستطيع أن يصبر فلا تؤاخذ إذا تسلوا أخذتني عن عسرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يقول لموسى الشام قال وجاء رسول فقال عن السفينة فأخذت الله نقلا فقال لهم نزلوا ما عني وعمروا من عند الله مثل ما قطعها رسول من عبد الله ثم أذان السفينة تشبيه والكيش دون كمي خنشتا لا مبالغة دخلك دي تعود كتب كمي نوي لما صاير من دخل العلم فمقابلة دخل العلم فمقابلة كمي ندي ها فبينما هو يمشي على السائل إذا رجل قدروا رأوا أو من الماء قدروا رأوا بيمين أو بيمين أو شيء ملك فلا تزور وكنوا ملك ها فقال له موسى مكان بالكيل ذاتية دي قراءة كده ها فقد جئت شيئا أخرى قال أقول فإنك لا تستطيع أن يصلى قال هذا أحد يقول أو تأكيد زيادة شو قال إن كانت الشيطان على رسولين فترك الدنيا ولا حتى قال إذا أتينا فليس استطاع أن أعطاه من ظنكم ونظر الجدال يريد أن ينتصر قال ما إذا فقال نزل فقام بيدي فقال وتقول أتينا فلن يعيون ويزيدنا والشيء لتحدث عن هذا قال هذا كلام بيني وبينك إلى قول ذلك الذي ولا تستطيع أن تسمع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجدنا أن موسى سبحان الله يقول الله علينا من خبرنا قال سعيد بن جبير فقال الله وكان الله يقول الذين الصالحة من نفسه وهذا مفسرات في تاريخ الاشتراك وأما المراد ما كان وكان دوام إليه فلقوله فلما أخرج بيننا في حوله وطنه وسبيل الإسلام مرحبا سورة يعني مذهب الدولار
يسرب يسلك صارب بالنهار شبه وإن قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال عن هشام بن يوسف عن رجلين قال أخبرني أبو مسلم وعمر بن دينار عن سعيد بن جبير بن عن زهري وغيرهما قال سمعته بحديث أو حدثنا غيرهما قال إن لعل عباس في بيته قال سلول قال قلت أن يقرأ أبا عباس قال يرى كتاب الكوفة كتاب القاسم يقال له رضي الله عنه ليس لمثل من إسرائيل أبا عباس قال أبو الله وما يعلم قال قال ابن عباس عن يقول ابن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله عليه السلام قال ذكر الناس يوم حتى إذا قال فرعون وحتى يقول ولا تسقه رجل فقال أي رسول الله عن في الأرض أحد أعلم منك قال كذا عليه السلام تراجع قال سم فرمان ذكر موسى الناس قال لا فاعتبر عليه لم يرد العلم إلى الله الله في عتاب روليك ولله الله تعالى منصبر الله أعلم بني فيديو كان قال أي رجل وحين قال المشهد قال أي رجل أقصر أقبل إن الشريعة مشتا لا غدا فارك كم فقاري أو علم ده أمور التكوينية ومشتتات رتب الشريعة علم ده أمور التكوينية وده سر الإشتام قال أي رجل على عمل وذلك من فقال عمل كان عنده رسالة الموت وقال لي أنا قلت مسلمون فإذا أحد ينفق فيه روح فقد فجارا في مثل فقال تناول أو فلت إلى أخبرني بهذه الفارق وقد قال فأغلقت أو ده خذ ربا شرير سيز باند المكلف نتون ده خطانا خبر ذا خدمت بريو كما فذلك قوله جنة هو إقرار كلمته يشاء هذا صحيح في رواية كنيشتها قال وخلي جملة وريها قال أنور قال أنور عزيز كده هذا الربورة قيدة لا ذات ولا كان كتير سورة پیدا شي بوبو بداية پیدا شا او ذات إبهامتين أولتين تليانهما يوم دوم غاري سورة نو ډیرو ولا کويدا کې سورة جوړه شو او ځان د صحیح پر روایت کې نشتا چا او یو صادر شین باندې ملاستو د دریا په جګر یو بوده پاسه لیکن علماء دې کېږي چې یو بوده پاسه او دا کبد البحر جزیره مراد جزیره د بوده پاسه ده یو قامو بي بل قامو بصورت کلار الجزيره یو طرف دې خپل ذکر یو صادر او بل ذکر لا دې کې ودو انا هذا علم ده ولو دي نه کېږي څنګه دا یې تاسو په مزاده بني اسرائيل او بیا په شک څه راځي تورات البناس كده واحد الراجي ماذا ترى راضي يا موسى ان دي علم لا ينبغي لك قال هذا مناسب نه وغير الامور التكوينيه او دي جابته وانا تعالى لا الذي انا وحفظا من ملك الله وقال والله ما عنده وعين في جميع الله فقال الصالح من قوله ان الله حتى لا يجاوز كثير ولما عبد ولي يشتي معبر يشتي توي عبور كيف العبور يا تعالى هذا الصالح على الصالح أغلو في جنب فقال هو عبد الله الصالح قال قلنا لسعيد خضر قال نعم لا نحمله من فوجات نور خيرات يولو فخلقها ووسع فيها وسد ميخي فكيوه نو متصد باندې تکور کړو پکې ميخي و چې تکته و باسن چې پورا ماته نشي کنه رواني ونکي ها كانت الأولى نسيانا والوسطى شرطا والثالثة عمدا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تلحقني بأمر عسرا لقيا غلاما فقتله قال يا لا قال سيد وجد غلبانا يعلمون فأخذ غلاما كافرا ظريفا وخيارا فأرجعه ثم ذبحه بالسكين نور غير روايات وكراغلي چې پلاس قلع وکړه دغه سکین من دا غي معارض ده هغه مضبوط په نسبت لري قال قتل رسول ذكية بغير مسلم تعمل بها غلام فإن ذكر وقال ابن عباس يقرأ ذكية ذاكية مسلمة كقول غلاما ذكيا فانطلق فوجد جدار يريد ينقض فقام وقال سعيد بيده هكذا है لا सीधा सीधे مرغلو चल के सعيد كل شاگردان का ورفع فاستقام قال يا لا أجدنا سعيد قال ومسعو بيدي فاستقام ديوان نقول لو شئت التخذ عليه أجرا قال سعيد أجرا نأكله قال وراءه كان أمامه قرأها ابن عباس أمامهم ملك يزعمون عن غير سعيد كده سعيد نشتا الذي بادشاه مخدد ابن بوداد أو غلام مقتول يزعمون كده جيسور ملك يأخذ كل سبيلة الغصبة وعرف إذا هي مرت به يدعاها لعيبها رجنا قومه إذا تجاوزوا كده إذا غزينا استابعوا فيه
والتفاوت فلنا فبدوالي ومنهم من يقول سدوها من ذلك فشيشا ومنهم من يقول بالقار تركول طوي من ذلك فكبواتي وكان أبواه مؤمنين وكان كافرا وخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا أن يحملهما باعث كدوال محبت على فريد يدي بشي اتباعه في مدينة فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة والتقوى والصلاح وأقرب فرقم كفاغي برحم زياتي وما لا موصل بالماشين جديد أدب ذي أول كيرحمي إنهما الذي دوالنا مور فلان فأول الذي قتله خزره فزعم غير شيء أنهما أبدل جارية يجني ولا خذي ولا ذي بذي وأما داود بن أبي عاد فقال عن غير رواية إنها جارية لا يجني ولا خذي فاق ورقا والله فقد أغجني فأولادك أو يا پیغمبر مستفيدا دوسر فتيشا حولا تحول إمران نقرا ناشنا داهية يو غيبتنا أكثر ديوكو ينقاض كما تنقاض سن لك غاف يلقيكي راپریوز اوزی تقرنگی دیوال لا پریواته ده لتاخص توحید تخص دوار خیرات دی پکی روح من در رحم ندی اشد مبارکان در رحمت ندی او سوکو جدا در رحیم ندی و تدعا مکیتا ام الروح وقوی لك رحمت پکی نازلی کی شابا غير بين الحياة في نبرة دوبرة وشيت مقال جمدي بجو نحوت وغبورة سيري وقول دينه فتحرك قولك وسلم من المكتل ودخل البحر فلما استيقظ موسى قال لفتاواتنا غدانا الآية قال ولم يجد النصف حتى جاوز ما أمر به فتعي شيء من المدويرات إذا بين الشفة شبه إني نسيت الحوت صح مشاهد توبتي بند شيء ها يقول لك أهل المراكبات الذين تقربوا وصنوا على عهد السبيل بالغسان فقال رجل يقول معلم وعنده علم المناسب عند الله إلا الله عن وتعالى المصيبة قالوا أن يكتبوا إلى عمل النظر إلى قلوبهم أرخذ فقال أنفسهم أرخذ سبيا كان تيشا وتوي أردت إلى تسبيحتي فقال عليه وقال نصيب شيء وقال وقال كانت تسبيحا ويسرع إلى قول معروف ويضيهم ويضم بذلك يريد أن يريد من الله وقال يدي هكذا الله قال ربنا إنا لنا بغير من يريدون ولا يدعون ولا شيء لنا نضع من أجل قاعة أجل وبين وبين التوالد والتعليم ما يستطيع أن كذا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نزل الله فيقص علينا يقص علينا بأمرنا ورسول الله ينظر وكان الله ما يريد يقول سبيل الإنسان مصالح هذا وعلى الله من أعتقد فوقهم وهذا رجل بأسر أعمال بإنسان حدث محمد وشاهد عبد الذي حدثنا محمد وجاء حدثنا شبر وعلى أمر بن عمر قال حدث العزيز وسلامه وعلمه وقال النبي وقال دخلوا بيدي لا ونا يهوديان ونصارى مرادي أما اليهود فكذبوا محمد صدموا من النصارى فكفروا بالجنة وقالوا لا طعام فيها ولا شراب وحلوا لي على كفاذي ينقضون عهد الله من بعد الميثاق تعالى يتفسقان وشبه لا خوارج حلوان وسلوان لا يحقى الرجل العزيز السمين صرف ورد قيامته لا يجن عند الله جناح بعوضته بعض حضرات دين معلومه بيستريبه دليل رجال لیکن دا څنګه لا يزنو مرتبه دې د خدای په دې مرتبه به وزن حقيقي ظاهري نه مراد فلا نقيم له يوم القيامه وزنا مرتبه مراد ده عن يحيى بن بكير عن المغيرة بن عبد الرحمن عن ابن زناد مثله
صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. وأنا خصوصا من دعاء كون نشتا بكيدي شجرة سلسلة الأسانيد تكشفا دانا لك تلجي تبقى شاسر الحديث الإمام أحمد بن حنبل قولنا قرأت حجاج بن يوسف نافذ شبلي دابا هذا صفل قولي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.